لو انت حاليا مدرس فرنساوي وعايز تبدا بيزنس اونلاين تكسب من خبرتك وهو تدريس الفرنساوي، والكلام ده ينطبق على اي حد عنده مهاره او خبره معينه، انت محتاج 3 حاجات. الحاجه الاولانيه محتاج تظهر للناس، فانت محتاج ان انت تعمل محتوى. في ناس بتقول لك انت ممكن تعمل فيسبوك ادز وكده، ممكن تعملها، بس المحتوى الاورجانيك او المحتوى اللي الناس بتعرف عليك فيه بشكل شخصي افضل شيء. دي اول حاجه، تجيب ترافيك او تعرف الناس عليك. الحاجه الثانيه وهي الماركتنج، ان انت تعلن عن خدماتك، يكون عندك خدمه مدفوعه زي استشاره، مجموعه تدريبات، او ان انت تدي حد كورس مثلا لمده 3 شهور، او يكون عندك منتج الكتروني او ديجيتال برودكت. دي الحاجه الثانيه. الحاجه الثالثه، لو انت هتبيع حاجه هاي تيكت، يعني مثلا كورس مدته 6 شهور، انت تاخد حد تعلمه ان هو يوصل مثلا ان هو ياخد امتحان الدلف او TCF او ايا كان، فانت هتحتاج ان انت تدخل سيلز كولز مع الناس، فتحتاج ان انت تعمل سيلز. المرحله دي بعد كده، اول مرحلتين هو ان انت تعمل كونتنت بشكل مستمر، تدي CTA او كول تو اكشن في المحتوى بتاعك عن ان انت عندك خدمات، سواء كانت استشاره او منتج الكتروني او مجموعه استشارات، وتعمل الموضوع ده بشكل مستمر. وكل فيديو تنزله تحاول ان انت تعرف الناس ان انت بتعمل خدمه معينه. طبعا الموضوع ده هيبقى مزعج لبعض الناس فيما بعد، ان انت كل فيديو بتطلع تتكلم عن المنتج بتاعك وكده، فبتيجي هنا اهميه السيلز فانل او قمع المبيعات. يبقى انت عندك استراتيجيه لتحويل المشاهد نفسه ان هو يشتري منك.